السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في حلقة جديدة من The Legend of Zelda Breath of the Wild. حلقتنا اليوم باش نلعبوا في المحراب. وصلنا المحراب الحلقة اللي فاتت، ان شاء الله عملنا ال point هذه. مشيت انا كي ما سجلتلكمش، مشيت عبيت روحي بالاكلات. هذه اقل ضربة، عبيت شوية. ان شاء الله تكون امورنا على العال. نبدأ على بركة الله. يا حبيبكم بقى، شارجي خفيف. أحبالك. نفس المشكلة. نلصق فيه. فرغتها من كل. هذه حاجة بعيدة بهيك. Attaque plus 5. واي واي واي، حلوة جت في التصوير هي. كورنتي كذا حاجة. البكية معبي. هاو ده سلاح. Arc Chevalier. Normal تو باش نمشيو لبلاصة أخرى ما شفناهاش قبل، باش نحاولو نكبرو في ال sacoche متاع السلاح ومتاع السهم، وسما محراب آخر باش نعملوه إن شاء الله نشوفوه. هذه donc محراب آخر، ونجمو ناخذو نزيدو وحدة في l'endurance تاعنا، يعني في القوة متاعنا، مانيش ناخذو قلب. نستغل الفرصة نوقف نزورونا على الموقع تنزل شرب ونرجع على قناة اليوتيوب الخاصة بنا وعلى ال page الفيسبوك. السلاح بالله باش ما نخسروش. انا ما فهمتش علاش نعمل هكا، خلينا ننتقل طول. هو déjà ثم هذيك خليت انا كنز ما خديتوش، خلينا نمشي ناخدو. قبل ما تجي هكا. بك مش ناخد خاطر معبي عندي سلاح، وناخدوه ونرتاح. اوكي donc توكا نمشيو للخريطة. أول حاجة باش نعملوها. نمشيو نشوف village الميث. هاك الطفل اللي يحب عليها، شوف هاك الطفل صح اللي يحب الميث قبل ما نخسر السيف. حب على pays voyageur. نشوفو هاني l'enquête نكملوها. ايواش ندخلو نبيعو ساعة، ندخلو برشا فلوس. دبرنا الحلقة اللي فاتت برشا حاجات. حابين نشوف فيها في الانترنت عندها 50,000 و 60,000. وانا حتى 2000 خلطونا بالسيف. خليه يتلمدو هذاك مسيرش. جامنوكس باش ناخذ بها من diamant هذوك. اي قوم قوم. حياتي 8 الصباح. مخيبها شتاء، مخيبها شتاء كتصب. نمشي لبيتي نرقد ونقوم على كوي. تصب ما تم حتى النار يعني. نتاع صباح بكري. هكا هاتي déjà étendu يحب ال baguette de feu تنفقسو عليها. OK نمشيو توكا نشوفو هاكا يحب على ال baguette de feu normalement نقروها يعني في المرجع ان شاء الله ماشيين للجبل الكورون normalement نلقاوها غاديكا. توكا نرجعو تو ده محل احنا شقعدنا pouvoir trois cœurs d'identité ما عنديش. Inox في les tanks. Déjà ما عادش برشا باهي. نمشيو لبقعة أخرى تويكا. نمشيو لكوكوريكو ساعة. Tu peux utiliser ma prière à tout moment. ما ثلاثة ما زلت. اوه حطينا قداشني والله في بالي بها. نقول لكم نمشيو. في بالي عندي أربعة ولا هذاك علاش مشيت عليك تو ذكرت نكمل المحراب هذا. ثم فازة جديدة باش نلقاو كيما قلت لكم باش نكملو في ال sacoche. احنا normalement مشينا له عندنا مدة لكن ما ريناهاش، تعدت علينا. نمشيو احنا. ما تعبرهاش. إذا نمشي هونينا. مش هذاك. مش هوني، لا برشا. نعاود نرجع هذيك. نمشي على ثنية، نتبع ثنية. نتبع ثنية هذيك، نمشي هذيك. هايك انقذتهم. بعد ما انقذت انا قد جبت. غادي مقطوع به. وي انا حاجي بهذه. شقة وينها في الساكاش متاعنا. إيزاو. لا زار كي نمشيو نشوفو الاخرين. Korogo. نحاولوا نكملوا ال sanctuaire هذا باش نجمو نعملوا point. Qui a pénétré ces sanctuaires, Kaya Miwa Bokryudo. Et donc En visant un bouclier au dernier montant avec un كنز هذيك. سي عملنا ثلاثة نوم نجمو نمشي. Et puis chevalier. Normal. حلقتنا وفات déjà presque، مازالوا 5. Hip. عليه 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 هيك حرام. عليه الحمد لله عليك. انا قعدت. Donc توصلنا الحلقة متاعنا الأخيرة، مش الحلقة الأخيرة، نهاية الحلقة. إن شاء الله الحلقة القادمة نكملو ندورو في البقعة هذيا، استراحة جديدة متاع حصونية، نشوفو فيها des enquêtes ما في des enquêtes، وإن شاء الله رحلتنا الجاية مش تكون شيرة الجورون إن شاء الله. المهم عملنا point هوني باش نجمو ننتقلو facilement. يعني نخليكم تو نقولكم الى اللقاء ان شاء الله، نتقابلوا في حلقة قادمة. الى اللقاء، تشاو، bye، سلامة.